عليكم، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين حباباتي وصحاباتي بخير وعلى خير. اليوم معروضين عند صاحبتنا، خدات دار جديده، الله يدخل عليها بالصحة والسلامه، ودايرين دار العراضه. غنشارك معكم داكشي اللي قدرت عليه. اول حاجة غنشارك معكم اللبسه اللي غادي نمشي، جليليبه والعطر ديال العود. هاد الجلالب هادو كتصايبهم واحد السيدة فنين بحال كتنجهم. الا بغيتو نشاركها معكم خليوها ليا في التعاليق. زويف في الاحمر وبوشيطه اللي عندي هي والبليغه ديالها. قبل ما هادشي كامل خديت الدوش ديالي. انا غنشارك معكم شي برودويات. المهم هادشي اللي كندير، دوف هذاك الحليب ديال تويكس زوين ديال le corps، كذلك هذاك سبراي ديال le corps و l'écran هذا كتجيني فيه الريحة ديال الحلبة قليله، ولكن راه رائع بزاف بزاف. غير ديك ريحه الحلبة هي اللي شوية كتكون ما هياش. وداك الريسيل ديال Fit Me وهذاك ال gloss. صافي هادشي. المهم بنات، بغيت نستغلها فرصة ونشارك معكم. كاينين des produits هنايا اللي كاين فيهم اللي عجبني وكاين اللي باقي كاع خدامه به، وقلت نشاركهم معكم. المهم بحال هاد les crèmes هادو، هذا ديال بونتي باقي كاع ما جربته، هذا ديال تويكس هذا زوين، ها هو يا حاله كنخدم به. تويكس راه هذه القرعة الثانية، هذيك اللي وريتكم قبيلة في الفيديو راه خاويه، هذه عامره. ها هما البنات بجوجهم شفتوهم، تقادا ليا هذا راه ما بقاش فيه بزاف وخديت هذا. المهم هاد تويكس زوينين، بونتي باقي مسدود تنجربو عاد باش نقول لكم. كاين هاد les sprays ديال le corps بحال هادي ديال فيكتوريا سيكريت راه معروفين، ولكن راه ماشي الاصلي. الاصلي راه كيديروا شي 300 درهم. هادو ما عقلتش باش كنت خديتهم. كتعرفوا البنات داك عز الدين اللي كاين في القصاريه ديال درب غلف في عبد المؤمن، راه هو اللي عنده هادي اللي عاقلة عليها، خديتها ب 20 درهم. هادو خوا، ولكن هادي ريحتها زوينة بزاف، الا لقيتوها خذوا هادي. راه باقيين عندي شي ثلاثة اخرين عامرين. صافي بالنسبة le corps هادشي اللي كاين باش ما نديرش داكشي مخربق. بالنسبة لهذا زيت السمسم، هذا راه معصور على اليد. دوك الناس اللي كيكونوا عندهم العصاره وتنعصروه لراسنا، كاين زيت تاع السمسم وكاين زيت ديال الكوك. هاد الجوج هما اللي كنستعمل الشعر، راه زوينين، راه باديه، راه خديت منهم يلا جبتهم ماشي بزاف، 20 درهم قرعه الصغيرة حتى كتسالي وعاد باش كناخذ. كاين هاد الماسك ديال الشعر نشاركو معكم حتى هو اللي لقاه راه زوين زوين زوين. هذا كانت عطاتو لي غير اختي، كانت شراتو عجبها وجابتو لي حتى انايا، راه زوين. وتا ال quantité فيه تبارك الله راه 800 مليلتر، راه كيدي كنديرو انا وبنتي، كيسرح الزغبه زوين. الطريقة انا شنو كندير، كنديرو لشعري قبل ما كنبغي نغسلو، كندهنو كنخليه واحد الساعة ساعتين، هلي كندخل ندوش، après عاد كنديرو après-shampoing. والشامبوان راه كل مرة كنستعملو حاجة. بالنسبة كاينه هاد التبريمه، هادي كنت خديتها من محل في داري، هي جمعية كيبيعوا الاعشاب وكيبيعوا جميع المنتوجات الطبيعيه، من الحنة، من الصابون البلدي بانواعه، بالكاليبتوس، من النيله، بزاف د الحوايج غتلقاوهم عندهم. راه كيتواجدوا ما بين كازا فواياجور و centre تاشفين في بلفيدير. مجموعة فيها مجموعة ديال الاعشاب، كتزيدوا عليها الصابون البلدي وشوية تاع الحنه، راها فنه بزاف. لا لقيتوها خذوها عندهم وجربوها. انا خديت من عندهم هادي وخديت هادي ديال gel aloe vera، حتى هو يا زوين، كنخدموا في les masques. راه هادو بجوجهم خواو، مازال غادي نعاود نشريهم. بالنسبة للاندلسي بارفان، جربت عندهم هاد الريحة ديال ليب، وجربت بزاف د الروايح اخرين ولكن كانوا خواو صافي ورميتهم، ولكن عندهم الروايح كيبقاو صراحة تيبقاو في الحوايج. شي ثلاثة ما بقاوش عندي، خواو لحتهم. بقات عندي هادي، هاد ليبر هي الاخرى خوات. هادي زوينة ليبر، فنه ريحتها كتبقى في الحوايج صراحه، les parfums ديالهم زوينين. كذلك هادي اميره العرب اللي دايرة ضجه بزاف، هاد الحمراء، حيت ولاو فيهم اللوان. هادي راه خوات ليا شحال هادي وبقيت مخبيها حتى نشاركها معاكم. ريحتها ما عرفتش، الناس بزاف دايرة واحد الضجة كبيره، انا ماشي كاع ما عجبتنيش، ولكن هادي عجبتني عليها بزاف. هادي البنات بحال الريحة ديال Good Girl، الكحله نيت بالضبط، ريحتها تماما بحال كنت خديتها بشي 250. جربوها البنات وثيقوا فيا، ريحتها فوتوكوبي ديالها وكتبقى بزاف. كذلك هاد المكملات هادو تاع الكولاجين، هادو ديال مارين، راه كاين بزاف ديال الانواع ديال هاد ال collagène plus vitamine C. هذا فيه زيت، حتى هذا كنت خديته بشي 350 درهم، راه خدامه فيه تقريبا خاصك 3 شهور كيتسالي. المهم راه ما بقاش فيه بزاف. صراحة. صراحه. المهم ما شفت شي نتيجة اللي غادي نقولوا واو صراحه، ولكن كمكمل راه vitamine C. هذا كنت خديته من ال pharmacien، من parapharmacie. الثمن ديالو تيكون ناقص على les pharmacies. كنت كنخدمو في les sérums، ملي كنكون غندير سيروم لوجي كنزيد عليه واحد النقيطه، اولا les masques، اولا الكريم ديالك ديال الليل كتزيديه فيه، زوين. ولكن هذا عجبني اكثر منه بزاف. هذا راه خوات، هادي كتعطيك واحد النضارة للوجه بصراحه. Eucerin شركة معروفه، les produits ديالهم غنيين عن التعريف. خرجته ليا الطبيبة واحد الوقيته وخديته، صراحة كيعطي واحد الاضاءة للوجه زوينة بزاف. ايوا شكون اللي بحال البنات نتوما، ملي كتسالي ال tube ديال شي حاجة كتقطعوها؟ المهم هذا كانت عطاتو ليا غير échantillon في ال para ديال La Roche-Posay. هذاك Toleriane راه معروف، صراحة راه زوين، عاد باش انا باغا نشريه. هادو هما المنتوجات، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا. اللي كانت باغا تشري شي وحده شي حاجة من هذا الشيء تعرف راسها واش تاخذهم ولا ما تاخذهمش. وهنايا شدينا الطريق انا وصاحبتي، لان كنا دايرين البنات كاملين نتلاقاو حدا الدار مع 3. فلذلك راه كل وحده خصها تسالي غدا لوليداتها، وهلي غادي نشدو الطريق نتلاقاو. بغيت نستغل هذه الفرصة ديال الطريق ونقول بان قلوبنا مع خوتنا في غزه، دعواتنا معاهم ودعواتكم كاملين كاملين معاهم. الله يقويهم والله يقدرهم، لان ماشي ساهل داكشي اللي كيعيشوا فيه، وهما يا راه منصورين عند الله، خصهم يعرفوا هذا الشيء كامل. والناس اللي ماتوا راهم شهداء مكتوبين عند الله من الشهداء، ان شاء الله يا ربي يسكنوا فسيح جناته. وهذيك الارض راها مباركه، ربي غادي ينصرها، لانها كيف ما طالعت وكيف ما عارفه بانها ارض الانبياء، لان بزاف تاع الانبياء كانوا فيها، وهي يرى ارض مباركة كيف ما تنقولوا. فلذلك احنا ما قادرين نديرو حتى شي حاجه، ولذلك شنو اللي جهدنا نديرو هو الدعاء، والدعاء من قلوبنا. فدعواتنا مع خوتنا كبار وصغار، كنشوفوا داكشي كيألم ولكن ما قادرين نديرو حتى شي حاجه. كنتمناو ان هادشي يوقف، وكنتمناو انهم يعيشوا حتى هما في سلام، يا ربي يا ربي يعيشوا في سلام. واللي ماتوا يا ربي تكتبهم من الشهداء، واللي باقين يا ربي باش يعيشوا في امن وامان. هادشي اللي غادي نقول، نتمنىكم حتى نتوما البنات تدعيو معاهم. وهنا البنات دخلنا للدار، تسالمنا، جلسنا. الاكيد ما نقدرش نشد لكم بزاف احتراما البنات ما كيبغيوش يبانوا. هنا غادي نستغل الفرصة وغادي نقول الله يجعل لك هاد العتبة عتبة مباركه، وتدخل عليك بالصحة والسلامة لا ليك ولا لوليداتك ان شاء الله. يا ربي تفرحي بوليداتك وتشوفيهم كيف ما تمنيتي، والعقبه يا ربي لاي واحد كيتمنى شي حاجه، العقبة يا ربي تيسرها لي. كيف كتشوفوا استقبلاتنا بالعصير وبالحليوات ديال les gâteaux soirée. انك بشرى راك معذبة ياك، راك معحله. ايوا هادي الاجواء، راكم عارفين ملي كيتجمعوا البنات وكيتجمعوا الحباب، كل واحد كيتفكر اشنو، كل واحد وكيقول شي حاجة. تفكرنا شي حوايج اللي فاتوا، لان هذه ماشي صحبه ديال عام او عامين، صحبه ديال سنين. الله يخلي لمتنا دائما مجموعة، والله يحفظهم والله يحفظ لهم وليداتهم وازواجهم. نشارك معكم الاطباق اللي كانوا عبارة على هاد l'entrée ب les fruits de mer وكذلك ب les fruits، واحد التمازج بيناتهم اللي جا رائع ب sauce pesto. تبارك الله عليك اختي اسماء، ما شاء الله عليك والله يخلف عليك، داكشي كان رائع top top. من موراها كانت هاد البسطيله fruits de mer كذلك، ولكن ماشي بالصوص اللي متعودين حاره، بالعكس فيها sauce fromage و sauce blanche، وجات مقرمشه وبنينه بنينه بواحد الدرجة رائعة بزاف. طريقه جديدة البنات، الا بغيتو ديروها قولوها ليا، ناخذ من عندها المقادير لا ديال البسطيله ولا ديال ال salade ونشاركها معكم. نجاة بس غنشوف ولا تحلت كوكا ما تحلت. انا خليت لكم باش تسمعوا التقرميشه كيفاش جات الورقة كيفاش مقرمشه، وكذلك شديت لكم هاد شوية باش تعرفوا لداخل كيفاش شنو كنقصد، يعني بال champignons fruits de mer وب sauce blanche وب sauce fromage اللي جات بنينه صراحة. من موراها هاد الطبق اللي ما قدرناش عليه لان كلينا في البسطيله بزاف، لانها جات بنينه بنينه و tellement كبيرة، راه كلينا فيها بزاف. اللحم بالبرقوق هذاك المساند الرسمي ديال المناسبات. من موراها. قال لك حلي باش تولي. هاد ال dessert هذا اللي حلينا به، صراحة كانت جماعة زوينة وكانت غديوه زوينه. ختمناها بواحد البريريد ديال اتاي وبقينا مجمعين موسيقى وكنضحكوا وكنهضروا. وكنتمنى الله يجمع اي واحد البنات، اي واحد لقى شي متنفس يحاول يمشي ليه ويحاول يبدل شوية الجو باش كنجددوا الطاقه. والله العظيم الا جيت بواحد النفسية اللي زوينة وطاقة جديدة كتحاولي انك تبدلي الجو ما امكن. المهم هذا هو الفيديو، نتمنى يعجبكم. غنختم لكم بهذا المنظر هذا ونتمنى الفيديو يعجبكم نشوفكم على خير، وما تنساونيش من الدعم ومن ال like، ومرحبا بالناس الجداد اللي انضافوا للقناه.